والله يا انا الساعة من اللي بدا هذا كاس العالم هذا كنا نضحك لتو، والله يا رب. والله الشيء اللي خممت فيه لقيته. عبالك الفيفا اللي هي داروا classement تاعهم نتاع قداه من دولة راح تلعب. عبالك شكون اللي هزوا الوالا في الوالا في راس القايمة، واللي هزوه هما اللي طلعوا تو نصف النهائي. هزوا فرنسا وهزوا اسبانيا وهزوا الارجنتين وهزوا الانجليز. هذوما هزوهم في الاول في الفيفا، وتوا هما اللي طلعوا جايين نتوانا نحن والمروك ومصر وتونس طالعين ليه حابين يجيبوا الكاس، يجيبوا الكاس. نتوانا ما جابوش حتى فنجان، المروك ولا حتى فنجان كيف كيف لا جابوه، مصر كيف كيف يا سيدي تحياتنا ليهم حتى لعبوا شوي بصح ولا حتى فنجان لا جابوه. عندك نادي تحياتي لتونس، تونس جابوا طزينة 12 فنجان، طزينة في الكرتونة 12 بيت جابوها في طيارة واحدة وما روحوا في طيارة واحدة. ها شفت جايين يقول لك هم طالعين ليه؟ ايه زيد نقول تفرجت حتى على واحد l'équipe من تواعنا الربعة هذوما، حتى la tenue نتاعهم la tenue jersey تلقاه يجري والنار شاعلة في ظهره، كل خرجت la tenue نتاع كيف كيف. ها انت وانا ما يلعبوش، توانا يدوم لي يدخلوا الوتلوات وتلقاهم يساو يكونكتوا كل صاحبه استغلها يا كيفاه نديروا كيفاه نديروا. تعال بالكم كيما فرنسا والارجنتين والجماعة دي اللي طلعت راي البالو يقراها قرايه في السبوره، في السبوره. علاه الفيفا تتمسخر كي طلعتهم من المرة الاولى الوالا قبل ما يلعبوا، راي على بالها شكون هما اللي يخدموا في البالو الرسمي، على بالهم العرب راح يجوا يضربوا الجي ويضربوا الماكلة ويزهوا فا très viva l'Algérie وتروح، والمروك عندو très viva المروكي وتروح، ولا ومصر مسكينه روح. انا غلطني تونس، تونس راه جاب 12 بيت، هذاك 12 بيت يدخل في التاريخ. لا لا خضوراي ما عادوش يروحوا لكاس العالم، يلعبوا هنا برك تاع الكارتيات بتكفينا، تاع الكارتيات يشروا كاس ودلاعه في الامان، قرعه يجي يقسموها بيناتهم ويروحوا. رايح الميريكان راح يجيب الكاس من الميريكان هنا، والله ما تشوف عطوا لهم البيوت حتى شبعوا وروحوا. انت شفتي مصر برك، مصر يا اخي 2-0 المرة الاولى تقلبت الايه كي دخلوا première mi-temps deuxième mi-temps كي قعد وقت 5 دقائق عطاهم l'entraîneur الخطة نتاع السبوره، قال له ما كانش ما جيت نكدد لهم ثلاثة بيوت تواسى، وقال لك شفقوا عليهم برك. هاي كانت مروحة 22 بيت ولو قالوا اعطيهم 12 برك، 12 يزو 10 خليهم المرة الاخرى، مرة اخرى ان شاء الله. والله يا ولادي تحياتي ليكم، والبالو راي قرايه قرايه ورجل مش يكون يكسو يتفرجها في التليفون ويقولوا كيفاش نلعب. هذوك راهم خدموا عليه. ميسي صعيب، ميسي راهو كي يجي يلعب ماتش حتى الحوت تحت الماء يخرج يتفرج عليه، يسبورتي فيه الحوت، ال merlu، القروش، كلها سبورتي فيه تحت الماء. ميسي والجماعة هذيك اللي تلعب البالون مليح راح يسبورتو لكم انت وانا نحن. الحوت تجي تلعب الجزائر الحوت يروح للقاع، وكي تجي تلعب الارجنتين الحوت يطلع يزفر الميسي. وش بيك كل واحدة تقول له تغدى بيا انا، والاخرى تقول له تغدى بيا انا، والاخرى تقول له تغدى بيا انا. نحن اللي يروحوا يطيبوا لهم في ال purée، يروحوا لهم في البطاطا ال purée، يزيدوا لهم la sauce لكش الدجاج، يقولوا اخرج برا العب البالو. تا ميسي راهو كي يضرب كاس جي يضرب سمانه ما ياكلش، فيه كل شيء جي، فيه اللحم، فيه الحوت، فيه السلاطه، فيه كل شيء جي اللي يشربوا ميسي. ال ravitaillement كل فيه الدلاع، فيه البطيخ، فيه الكنتالو، فيه كل شيء. نادي تحياتي l'équipe نتاعنا و l'équipe تاع المروك و l'équipe نتاع مصر، وتحياتي لخوتنا التوانسة. ما عدتوش تجيبوا بالشكاره، ادوا sachet، عدوا ادوا sachet، ما تدوش شكاره. جبتوا شكاره عمرتوها العام الجاي ادوا sachet بركة ولي يعطوكم حتى زوز ولا ثلاث، ما ديروش لنا الكارثة هذه، الكارثة هذه. وتحياتي ديما ديما للرجال الزينين.